شباب، حياكم الله، اهلا وسهلا. لا مقدم ولا بطيخ. هاي الحركة واللقطة قيموها ايش قد من 10، واللي يجيب اكثر واحد عدد لايكات على تعليقه راح يربح وياي Royal Pass. شاهد الفيديو. اخويا. هذاك النم محمد، ايش شو الحركة؟ والله عشت. قبل على التيك. والله حركتك الرادة. قبل على التيك توك انت ولا حركة. هذا انت شفت؟ شوف وينك. والله عشت ايدك. شوف شوف شوف، تكتب على التيك توك. بس اقول لك، شوف تكتب. ما صورته. هي صورتها، تكتب على التيك توك الحلفي، تحط وياها بصفها المايك وبات تلقى الفيديو منتشر. شكتب شكتب. اكتب الحلفي. تعال كفر لي. يلا. Awesome. جي جي جي، كفو كفو. Help! احنا بس ايش راح نسوي؟